بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا اللهم أسألك برحمتك وطولك وعفوك ونعمائك وجلالك وقديم إحسانك وامتنانك. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اسمع دعائي وارحم تضرعي وتذللي لك واستكانتي وتوكلي عليك. اللهم إني أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا اللهم أسألك برحمتك وطولك وعفوك ونعمائك وجلالك وقديم إحسانك وامتنانك. اللهم اجعل السعادة تغمرنا تنسينا ما أبكانا وما أحزننا. اللهم اسمع دعائي وارحم تضرعي وتذللي لك واستكانتي وتوكلي عليك.